Bonsoir à vous. Dans هاد la période ديال الconfinement اللي كنا سادين على راسنا ديورنا محتاجين اننا نلقاو دي زوكوباسيون، نلقاو دي زيدي اللي نقدروا نعاونوا بهم راسنا باش ندوزوا الوقت. Pour revenir au sujet ديال الconfinement et comment surmonter ça. Donc du coup انا دونك فرنسا كيفاش عايشين. دونك عرفتوا بان فرنسا كان بدا الكونفينمون عندنا قبل المغرب quelques jours de façon un peu plus stricte. دونك المدرسه تحبسات، الوليدات دونك ما خصناش نضيعهم في قرايتهم. لي بروف يسورغانيز معانا حنا بور مومون في ليكول ديال لي زيكول ديال بناتي. عندي وحده كاينه في المدرسه والثانيه في الكوليج. دونك في المدرسه لا ماتريس ديالها اللي هي لا ديريكتريس ديال ليكول ان طون كتصيفط لينا دي ميل، تعطينا زيكزارسيس بعد لي كوريكسيون وحنا كنصيفطوا ليها داك الشيء لي برودكسيون اللي داروا ولادنا. اي ils sont en train de mettre en place واحد لا كلاس فيرتوال pour qu'on puisse se connecter à distance. الكوليج عندهم من شحال هادي واحد لابليكاسيون اللي جو بونس كاينه في المغرب بالنسبه لي ميسيون فرانسيز اللي هي برونوت. لي بروف كيحطوا فيها كاع لي زيكزارسيس، يعني او فور ا ميزور حنا كنراقبوا معاهم كيجيونا نوتيفيكاسيون. لي بروف كيحطوا فيها لي زيكزارسيس افير، لي دوفوار، لي دوبي توجور، يعني كاين واحد السيفي تما كيكون عندهم لي نوت ديالهم اون طون ريال. دونك سي تري بيان اورغانيزي. من قبل يعني ما يكون هذا الكونفينمون سيتي تري بيان اورغانيزي. اللي بغيت نقول لكم دونك من بين الحوايج اللي تقدروا ديروهم والنصيحه اللي انا كنصحكم بها، انيسيو ولادكم لا ليكتور. يعني واخا بدوهم على حساب لاج اللي عندهم، اللي كان اللي وليدات العباد يقراو، حاولوا نتوما تقراو معاهم دي بتي بوكا. انيسيوهم لا ليكتور اللي شي حاجه اللي غادي تنفعهم وتنفعهم بزاف فاش يكبروا. انا كنشوف ما كروند في الحمد لله كانت بدات في ليكول هما كنقدروا لهم دي تشالنج ديال القرايه، كاين لهم واحد ديفي ديال الليكتور، يعني اللي كيقرا اكبر عدد من الكتاب من الكتوبه في العام كيعطيو في الاخر واحد الجائزه في لافيت دو ليكول وهادي. دونك سيتي كيك شوز كي لي موتيفي باش يقراو اكثر. ولو فات انها بدات كتقرا دوك الكتب في ليكول، من بعد ولات هي كتقول لي ماما ناخذ كتيبات هكا. بدينا كنديرو دي بتيت كوليكسيون ديال دي ليفر كينفعها في لا برودكسيون اكريت ديالها. يعني ما حد كتزيد كتقرا وما حد لو ستيل ديالها كيتحسن، ما حد كتنقص لي فوت دورتوغراف. j'avais un peu plus de soucis avec la petite, mais الحمد لله هي يو لو ديكليك. يعني انا في الاول هي كانت بغيت نشجعها القرايه، ما كانش كيعجبوها لي بوكا، فقلت لها بوكا با لي بون ديسيني. دونك بديت معاها لي بون ديسيني، كانت بدات كتاخذهم حتى هي من ليكول. دونك بديت معاها في لي كوليكسيون ديال طمطم نانا. je vais vous le montrer après. ومن بعد elle s'est intéressée لأستérix وبيليكس. واحد الوقت كنت لقيتهم في فرانس لوازير ان دوبل البوم، دونك بديت كناخذهم ليها. ودابا مازال ما كملتش الكوليكسيون باسكو كبيره بزاف، مي اون باراليل كان يا دوطخ كوليكسيون اللي غنوريهم لكم انا اللي يقدروا الوليدات يبداو بهم قري على حساب لا. نوريكم انا باش بديت معاهم لا ليكتور من الاول. بالنسبه للكوليكسيون اللي كنت بديت معاهم، اول كوليكسيون هي هذه ديال لي برانسيس ديزني، من بعدها لا بون ديسيني توم نانا، لا كوليكسيون ديال استيريكس اوبيليكس باقي ما كملناهاش بيان سور، وهاد لي دو بيتيت كوليكسيون ديال لو موند دو لوكريس ou le journal d'une peste. Aussi, quand il y a, si vous avez des enfants اللي عندهم واحد la fibre artistique اللي كيبغيو يرسموا ولا شي حاجه، تقدروا ديروا دي ديسان، حاولوا ديروا معاهم دي طابلو ان كومان، شي حاجه اللي ترسموها ماما و شي با مي فيس مي في. بالنسبه لي مامون ولا لي فام ولا لي في، واحد الحاجه اخرى اللي هي ما خصكش تنساي راسك، ما خصك تعملي راسك اوطون كو فام. فهاد سي با اون كونفيني سا يي جو ميبيل با، جو با سي جو با سا. داك اللي ما اللي في يوتيوب سا سخي لوكازيون دي تيستي بور لي مامون اللي بغيتولو شي على بناتكم. دونك ديروا لي روسيت ديال زيت الخروع، يا دو كوا فير. وما تنساوش راسكم، وربي غادي يكون معانا في هاد المحنه هادي. سا فا باسي، il faut juste شويه الصبر. j'ai aussi des idées. Donc bah oui, bien sûr il faut le rangement dial table. On s'était dit on va attaquer le jardin, on va faire du jardinage. On prépare le printemps. Donc je vais vous filmer un petit peu à de l'activité. كما كتشوفوا الجردة كانت عامره بلي في مورت. قررنا باش نحيدو كاع لي في مورت ودوك الحوايج اليابسين
ونحيدو كاع دوك لي بامبو. دونك غادي تشوفوا من بعد الافون ابري. دونك هيا كيما كتشوفوا الجرده لو افون دابا لو ابري. دونك قلنا حيدنا اون كغون بارتي ديال البامبو. تنوريكم داكشي اللي حيدنا. نتمنى هذا الفيديو سبيسيال حجر صحي نال اعجابكم، والمقترحات ينالوا اعجابكم. الى اللقاء في فيديو قادم.